تقول أحلام مستغاني: هنالك زمن لم يخلق للعشق، وهنالك عشاق لم يخلقوا لهذا الزمن، هنالك حب خلق للبقاء، وهنالك حب لا يبقي على شيء، هنالك حب في شراسة الكراهية، وهناك كراهية لا يضاهيها حب، هنالك نسيان أكثر حضورا من الذاكرة، وهنالك كذب أصدق من الصدق. وكما قال محمود درويش: لا نصيحة في الحب ولكنها التجربة، أنت وحظك.